Paralyser l'économie تاع بلاد، يعني تعطل اقتصاد بلاد، c'est comme si عطلت البلاد كامله. Le nouvel ordre mondial، كاين un auditeur قال لي on appelle plus ça، ما عندناش نقولوا le nouvel ordre mondial، دوك عندنا نقولوا le découpage mondial. شوفوا، بكري مثلا الغرب هنا وحنا هنا، هو يمشي وحنا نمشيو معاه. درك العكس، درك الغرب يمشي هكذا وحنا نوخرو هك. C'est-à-dire, chaque année, l'Occident, il avance, nous, on recule de 10 ans. Oui, Madame Zola Zola ou Monsieur Zola Zola, ils font tout, mais pas en faveur du peuple. Oui. Ils noient le poisson. Oui. Ils font semblant. Oui, tout à fait. Ils ne font rien. Et le rien هذا، il est dévastateur. هذا هو المشكل، كي ما دير والو، c'est اكبر كارثة على شعب انه النظام الحاكم فيها، القايم فيها، ما يدير والو برك، ما يدير والو. القاضي يخاف يقضي، الاداري يخاف يسني، ال banquier يخاف يسلف دراهم ولا يخاف حتى يدرس ملفات، planification ما كانش، مشاريع ما كانش، اقتصاديات ما كانش، orientation économique globale تاع البلاد هذه ما كانش. Orientation، bien sûr، كي نقولوا orientation économique، الاتجاه الاقتصادي تاعنا يحدد حتى الاتجاه التعليمي تاعنا واتجاه الجامعات نتاعنا واتجاه كذلك la formation professionnelle. حنا والو والو. هذا وين حيوصل؟ ما يوصلش للحيط، يوصل ما هو اوعر من الحيط، يوصل للوالو الكبير. Oui, et le peuple ne veut pas se réveiller. Si le peuple ne se réveille pas, جماعة، نقول لكم حاجة، ça veut dire que مازال الحال عليه pour se réveiller. يقعد في الميزيريا تاعو حتى نهار يفطن. Toute façon، واحد ما راح يخدم في بلاصة الشعب. المنامة تاع بكري هذيك تاع ال communisme وراحت. ما كانش سوبرمان اللي رايح يجي راح يخدم ويقول للشعب هاك درك الحرية. Ça n'existe pas. الشعب اللي حاب يعيش ويميريتي يعيش غدوه ويقدر يطالب بحقوقه، هذاك هو الشعب اللي يستاهل الحريه. والشعب اللي ما دافعش على الحقوق نتاعو ما يستاهلش الحريه، لأن الحرية غاليه، الحرية عزيزه، الحرية عندها ثمن يدفع. ما تجيش هكاك الحريه، محال محال واحد يقول لك انا قاعد وما عطاوني الحريه. كاينش اللي يعطيك الحريه، تنتزعها، تقلعها بيدك، بدراعك تجيبها. Alors خاصة كي تعرف بلي راك تحت الاستعمار، كي تعرف بلي راك تحت الاستعمار، هنا لازمك تنتزع. هنا وين ندخلوا في الاتجاه نتاعنا حنا اللي هو le soft power. Ahmed Naït Slimani, quelle est la relation entre le retour des anciens du DRS et la répression en Kabylie؟ شوفوا يا جماعة، parler du système. Le système avant كان اسمه la DCSM، ومن بعد ولا اسمه DGPS، ومن بعد ولا اسمه DGDS، ومن بعد ولا اسمه DRS، ودركا ما على باليش اسمه SSI ولا je sais pas quoi ولا ومن بعد il y a tout un système. Ne focalisez pas sur les institutions, focalisez sur le donneur d'ordre. Ne focalisez pas sur l'institution. Il n'existe plus d'ailleurs. Il n'existe plus. Il a pris un autre nom, mais ça demeure une institution. Tout à fait. Une institution. بصح la répression ماشي غير la Kabylie, toute l'Algérie vit la répression. علاه الصحراء y a pas de répression؟ Y a une répression كحلة في الصحراء، غير اللي ما يهدرش، غير اللي ما يحلش فمو، parce que ناس الصحراء ما يلحقناش الخبر عليهم بزاف، y a un certain isolement. Mais sinon صاير فيهم العجب. Y a pas que la Kabylie, y a l'est, y a l'ouest, y a, bon, l'ouest un petit peu épargné, mais l'est, le centre, partout وين كاين un esprit révolutionnaire، للراس للراس. Hop، قال هذا ماك، هذا رشاد، هذا ما على باليش وشنو، اديه طلعوه et cetera. Bon, c'est ça la répression، هذا هو الاستعمار. Y en a même ناس قال لك وقت الاستعمار ما كانش la répression هذه، ما لحقتش للدرجة هذه. Voilà, tout simplement. على هذه حنا درك اتجهنا le soft power. علاه رحنا le soft power؟ اولا شفنا à gauche، شفنا à droite. باش دير ثورة، باه دير ثورة بالمشيان ويتنحاو كاع ومخابرات ارهابية وتبون مزور جابوه العسكر، هاكم درتوها الثورة هذه. لا كان هذه الثورة راكم درتوها، وش هي النتيجة؟ النتيجة دخلوا الشعب في مجاعة كبيرة، وقال لك ميزان التجاري تاعنا positif، c'est normal. قتلت الشعب بالشر وما تصرف والو، c'est normal positif. وشي هي الثورة؟ الثورة ناس يتلموا يشريو السلاح ويبداو يتيريو وكذا، راحت بكري هذه. هادو الثورات نتاع les années تاع ال siècle اللي فات، داير ما صلحوش بكل، كانوا وسيلة للتحويل من الاستعمار الكلاسيكي الى الاستعمار الحديث. واش هي في مفهومكم الثورة؟ كيفاش تتحرروا؟ سلميتنا اقوى من رصاصهم، تشكيو بهم للامم المتحدة والمنظمات الدولية. درتوها هذه ثاني، ça n'a pas marché، شكرا، ما صلحتش. تحكيو على بناتهم وولادهم كما يدير حمار ديزاد والناس اللي تمدلوا في المعلومات، هاي بنت فلان او المير الفلاني، او ما صلحتش. ما على بالهمش بيكم، زادوا خرجوا فيكم بالمخبط والمطرق. الدواء ما كانش، حليب ما كانش، بطاطا ما كانش، les produits كل ساعة produit ما كانش، شهرية ما تكفيش، l'inflation طالعه في السماء، فيزا ما كانش. فهمونا، عطيونا الثورات اللي درتو هادو ونشوفوا، نقعدوا مع بعض سيدي وندرسوا الثورات اللي درتو هادو.